الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. شهدت أوديسا واحدة من أوسع الهجمات الروسية المركبة منذ بداية العام. خلال ليلة واحدة نحو 17 صاروخا إضافة إلى قرابة 90 مسيرة اتجهت نحو أوديسا المدينة والمنطقة ككل. والنتيجة الأكثر إثارة للانتباه، لم تعلن المصادر الأوكرانية اعتراض أي صاروخ من الموجة، بينما قالت إن الدفاعات الجوية أسقطت أو عطلت قسما كبيرا من المسيرات. لكن الرقم الأكبر في الهجوم لا يخص أوديسا وحدها، فعلى مستوى أوكرانيا تحدث الأوكران عن رصد 219 هدفا جويا، بينها 202 مسيرة و17 صاروخا، مع تحييد 179 هدفا وفق حصيلته الأولية كلها مسيرات. إذا نحن أمام هجوم واسع على أوكرانيا، لكن الثقل الرئيسي لإحدى موجاته تركز على أوديسا. فلماذا احتاجت روسيا إلى هذا المزيج من الصواريخ البالستية والصواريخ الأسرع من الصوت والمسيرات لضرب مدينة ساحلية واحدة؟ الجواب لا يوجد في أوديسا وحدها، ولا في نتائج هذه الليلة وحدها. خلال الأسابيع الأخيرة تحولت السفن والموانئ في البحر الأسود وبحر أزوف إلى جبهة متكاملة. روسيا تضرب الموانئ والسفن التي تقول إنها تنقل معدات وامدادات عسكرية إلى أوكرانيا، وأوكرانيا تضرب السفن والممرات التي تعتبرها جزءا من منظومة الإمداد والاقتصاد الروسي حول شبه جزيرة القرم. وفي أقل من شهر انخفض عدد السفن الظاهرة على إحدى خرائط مراقبة الحركة في بحر أزوف من 134 سفينة إلى 14 سفينة فقط. لكن انتبهوا، هذا لا يعني أن 120 سفينة أغرقت أو دمرت. الرقم يقيس السفن الموجودة ضمن منطقة الرصد، وقد يعكس توقف الرحلات أو تغيير المسارات أو الانتظار خارج المنطقة. إلا أن النتيجة العملية واحدة: حركة بحرية كانت مزدحمة أصبحت شبه متوقفة. وفي الوقت نفسه تجاوزت كلفة تشغيل ناقلة النفط في البحر الأسود 300 ألف دولار يوميا، بعدما كانت أكثر بقليل من 200 ألف قبل أسبوع واحد. كما تضاعفت كلفة التأمين ضد أخطار الحرب. فهل تحاول روسيا الضغط على شريان أوكرانيا البحري، بينما تحاول أوكرانيا عزل القرم وخنق الحركة الروسية أو حركة روسيا عبر البحر؟ ولماذا طلبت تركيا الآن وقف الهجمات على السفن؟ لنبدأ من الهجوم الأخير. بدأت القوات الروسية في الساعات الأخيرة سلسلة من الهجمات باستخدام صواريخ من طراز بي 800 أونكس، مع ضربات بصواريخ من عائلة كاش 31. التقديرات هي نحو إضافة إلى ذلك يعني ضربات بأربعة وسائل هجومية نفاثة من طراز باندرول، وأربع مسيرات من عائلة جيران 3 وجيران 4، وأكثر من 50 طائرة مسيرة من طراز جيران 2، كلها انطلقت لتستهدف باتجاه أوديسا. الأمر نفسه يعني كما يكون قول في كل مرة. لكن لماذا تم استخدام هذه التشكيلة المتنوعة من المسيرات والصواريخ؟ عسكريا، الموجة المركبة تجعل مهمة الدفاع أكثر تعقيدا. المسيرات الأبطأ تصل من اتجاهات متعددة، بينما تضغط الصواريخ البالستية وإصدارات كاش 31 وأونكس على طبقات دفاع مختلفة وبسرعات ومسارات متباينة. وليس الهدف بالضرورة أن تصل كل ضربة، بل أن تجبر شبكة الدفاع على التعامل مع ضغوطات كثيرة في وقت متقارب. تعرضت عدة نقاط للضرب أو لمحاولات الضرب: منطقة مياكي، ربما محيط الجسر هناك، مواقع قرب فيليكودورينسك، نقطتان داخل أوديسا، منطقة كريجانوفسكا، ومحيط نوفا دوفينيفيفكا. كما تحدثت المصادر الأوكرانية يعني هنا كانوا قد تحدثوا أن هناك أضرارا في منشآت للطاقة واستهداف البنية التحتية للميناء. إضافة إلى ذلك، أوديسا ليست مجرد مدينة ساحلية. موانئ منطقة أوديسا هي الشريان الرئيسي لصادرات أوكرانيا، وأكثر من 90% من صادراتها الزراعية المنقولة بحرا تمر عبر هذه المنطقة. الحديث هنا لا يقتصر على ميناء أوديسا،
بل يشمل شبكة موانئ ودموكو تمتد إلى تشورنومورسك وبيفيديني وإسماعيل إضافة إلى ميكولاييف الواقع إلى الشرق. وعندما تضرب خزانات وقود أو ساحات التخزين أو منشآت التحميل أو السفن نفسها، يتأثر الميناء حتى إذا بقي رصيفه الرئيسي يعمل. شركة الشحن لا تنظر فقط إلى قدرة السفينة على الرسو، بل إلى سلامة الطاقم والتأمين وإمكان التفريغ الحمولة واحتمال بقاء السفينة أياما في منطقة يمكن كو تتعرض للاستهداف. روسيا تقول إن هجماتها تستهدف بنى تستخدم يعني قول لتخزين الوقود والمعدات العسكرية وتجميع المسيرات وسفن تنقل إمدادات للجيش الأوكراني. وفي 24 من يوليو قالت وزارة الدفاع الروسية أن ضربت منشآت في أوديسا وإزماعيل وميكولاييف، بينها خزانات وقود ومنشآت تحميل وتخزين يعني تستخدم لاستخدام عسكري، إضافة للمعدات العسكرية والمسيرات البحرية وغيرها. وفي 8 من أغسطس قالت الوزارة أنها استهدفت مستودعات الاتصالات والحرب الإلكترونية في أوديسا وسفينة شحن ومستودعا عسكريا في ميكولاييف. فيما يتعلق بهذه الأهداف، المصادر الأوكرانية حتى اللحظة لم تتحدث عن هذا الأمر، وبالتالي أنا أحاول أن أقول ما قاله كل طرف لنبقى موضوعيين. وفيما يتعلق بالضربات وغيرها، فبحسب وزارة البنية التحتية الأوكرانية سجلت أوكرانيا خلال يوليو 35 هجوما على سفن داخل الموانئ و22 هجوما على سفن في البحر، إضافة إلى 67 ضربة على منشآت الموانئ. وفي المقارنة تحدث البيان نفسها عنها 14 هجوما على السفن خلال عام 2025 بأكمله. يعني هجمات يوليو وحده من قبل القوات الروسية يعني أكثر من كامل العام أو أكثر بكثير مما حصل خلال عام 2025. في الجهة المقابلة وسعت أوكرانيا عملياتها من الأهداف العسكرية حول القرم إلى السفن والناقلات ومسارات الشحن في بحر أزوف والبحر الأسود. وفي 14 يوليو يعني قال الأوكران إن إحدى موجات الهجوم أصابت 11 سفينة خلال ليلة واحدة، 5 ناقلات، 5 سفن شحن جافة وقاطرة بحرية. وفيما يتعلق هنا حاولت تركيا بعد كل هذا الدخول على الخط، وقالت أنها تحاول دعوة الطرفان إلى إنشاء آلية تسمح بإعلان وقف متبادل للهجمات على السفن في البحر الأسود. أحبائي، بعد هذا كله نعود إلى السؤال الذي بدأنا منه: لماذا ضربت أوديسا بهذا الحجم؟ لأن المعركة لم تعد على سفينة هنا أو مستودع هناك. روسيا تحاول الضغط على البوابة البحرية لأوكرانيا، وأوكرانيا تحاول الضغط على الطريق البحري الذي يربط روسيا بالقرم وبحر أزوف. في بداية الفيديو كان الرقم الصادم هو قرابة 90 مسيرة ونحو 17 صاروخا ووسيلة صاروخية باتجاه أوديسا، لكن الرقم الذي يلخص نتيجة المعركة حتى الآن هو رقم آخر: حركة السفن الظاهرة في بحر أزوف والضغط على الموانئ الأوكرانية. وكأعود لأقول لحضراتكم، الرقم انخفاضهم 134 سفينة إلى 14 لا يعني إغراق 120 سفينة، بل يعني أن سفنا غيرت مسارها وشركات أوقفت رحلاتها والتأمين أصبح أعلى. وطبعا فيما يتعلق بما تحدثنا عنه حول الأتراك ومبادرتهم لتهدئة الوضع، فإذا نجح المقترح التركي فقد يتمكن الطرفان من إبعاد السفن التجارية عن هذه المعركة. أما إذا فشل فقد لا يكون الرقم الأهم خلال الأسابيع المقبلة عدد الصواريخ والمسيرات، بل عدد السفن التي ستبقى مستعدة أصلا لدخول البحر. لذلك السؤال الآن: هل تستطيع تركيا وقف حرب السفن قبل أن تتراجع الحركة أكثر، أم أن البحر الأسود دخل بالفعل مرحلة جديدة من الحرب؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آراءكم في التعليقات، ورجاء لا تنسوا دعم القناة. يوجد أيضا أسفل الفيديو زر الانضمام إلى مجموعات القناة على اليوتيوب لدعمها بشكل مادي. أيضا يوجد أسفل الفيديو زر شكرا أو ثانكس لدعم القناة أيضا بشكل مادي. أتمنى تفهم أن دعمكم للقناة يساعد باستمراريتها وصناعة الفيديو القادم. شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.